السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا مع الشهيوات روماريسا. اليوم ان شاء الله غنقدموا لي شوسون. دابا ان شاء الله غنبدا بالعجينه ديال لي سوشون، عاد ابخي غندوزو للحشوه كيفاش غنوجدوها. غنحتاج شويه د الملحه، الخميره الفوريه معلقه كبيره، وخميره ديال ارزه، كاس ديال الزيت، غنحتاج نيدو غندير فيه واحد المعلقه كبيره، والطحين حسب العجينه اللي غيجمع ليا، والحليب بعد ما دفيتو، يعني غير كيدفى ماشي تخليه حتى يطلع. وغنزيد عليه دابا غنزيد عليه الخميره الفوريه باش تفاعل لي دغيا، معلقه كبيره، غنزيد عليها دابا الزيت، وغنزيد عليهم معلقه ديال النيدو. هذيك حيت ما كبيراش غنضيف شويه، ضفت هذيك عامره وغنزيد حيت هذه النيدو هو اللي كيعطيه صراحه ديك الحساوه باش كتجي العجينه هشيشه وكتجي صراحه في المستوى. ودابا غنخليهم واحد شويه هكا وانا كنخلطهم. بعد ما خلطت هادشي مزيان، دابا ان شاء الله غنبقى نضيف الدقيق ديالي بعد ما ديجا كنكون مغربلاه، نبقاو نضيفو بشويه بشويه. بالنسبه للناس اللي ما كانش عندهم الحليب متوفر، يعني الا ما كانش شي مره عندكم الحليب، تقدروا ديروا كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء، يعني ماشي ضروري ديروا جوج الحليب، مي صراحه بالحليب كيجيو احسن، هذا هو الفرق. ديما بالضراب حاولوا تخدموا به مزيان. وبالنسبه اللي كيعجبو يخدم بالضراب ديال الضو ويستعملوه، انا صراحه واخا عندي ما كيعجبنيش نخدم به مولفه، ديما كنخدم بهذا، يعني هذا كنلقى فيه راحتي صراحه، وكتطلع لي به العجينه ديالي بالقياس اللي بغيت انايا. وغنزيد دابا هذيك الخميره الحمراء ديالي، وغنشوف واش غادي نكتفي بهذا الشيء ولا غنضطر نمشي نزيد الدقيق المهم حتى كتجمعوا العجينه مزيان. وغنولي ندلكها شويه بيدي بعدا قبل حتى كتجمع ليا هكا. بعد ما ساليت الجميع ديال العجينه ديالي بالضراب، دابا زدتها شويه ديال الدقيق، وكتبقاو تدلكوها بهذه الطريقه بيدكم كما كتشوفوا. بعد ما جمعت العجينه ديالي كتجيني على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. دابا غنغطيها وغندوز نوجد الحشوه ديالي. بعد ما وجدت العجينه ديالي دابا غندوز نوجد الحشوه ديالي. درت بعد ما شلطت واحد البصله كبيره درتها في المقله ديالي، شعلت عليها. دابا غنزيد عليها الزيت، انا غندير لو سوشون بالدجاج.
غنضيف عليها 4 الانواع ديال الفلفله. تقدروا تكتفيو بلون واحد الا ما كانوش متوفرين او بجوج الالوان. انا حيت عندي هادو استعملتهم كاملين. دابا غنخلي هاد الشيء ديالي يتشحر مزيان في الزويته. بعد ما الفلفله ديالي بدات كتنزل هي والبصيله، دابا غنضيف عليهم الدجاج بعد ما قطعته مربعات صغارين. نخليهم ينزلوا مزيان، عاد غنضيف ليهم الربيع والتوابل. انا ديما كنخلي التوابل سالي باش لوغو ديالهم تيبقى محافظ، ما باش ما كيلصقوا لياش في القالب ديال المقله. هذه صراحه واحد الحاجه اللي صراحه مزيانه في الطياب ومهمه، ان ديما فاش كتخلي العطريات تسالي كيبقاو محافظين على لوغو ديالهم وكيجيك داكشي بنين وهائل. ماشي بحال منين كتضيفيهم في الاول كيلصقوا في تحت المقله، صراحه ما كتبقاش الفوائد ديالهم وكيتحرقوا. كيفي من الاحسن تبقاو تخليوهم حتى الاخر. ودابا من بعد ما بان ليا الدجاج كيطيب والفلفله حتى هي نزلات والبصله، دابا غندير الصبور والعدس. ديجا انا كنشريهم كنقطعهم كنديرهم في الكونجيلاتور. صراحه باش كنبغيهم يكونوا واجدين مكيعجبنيش كل فتره نبقى نقطع. وكديروا بحال هكا كتخلطوا مزيان. دابا غندير الخرقوم. العطريه ديال هنا مختلفه على المغرب، كنستوى في هادو بصراحه مزيانه. ثاني حميره، بابريكا، هادي شريتها في هاكلو ديال الصبليه، هادشي كيكتبوه بالصبليونيه. غنضيف الزنجبيل، المعلقه والابزار كذلك. وكنحركو كندمجو الخضره ديالنا مع العطريه. ديجا فاش درت البصله والفلفله درت ليهم الملحه، يعني الملحه حسب الذوق، كاين اللي ما كيبغيهاش كاع ما يديرهاش، كاين عنده كتعجبو يدير القياس اللي بغا. انا كندير بين وبين، ماشي مالحين وماشي بسوسين كما كتشوفوا. ودابا كي كنضيف العطريه ديالي كندمجها، كتبقى واحد الدقيقه هكايا صافي. دابا غنطفي عليها وغندوزو نعمرو لي الشوفون ديالنا. ودابا قسمت العجينه ديالي على جوج، دلكتها بالدلاك كما كتعرفوا. ودابا غنقطع كنقطع لي شوسون ديالي على هذا القياس كما كتشوفوا. كتخليوها على هذا القياس، ماشي غليظه بزاف وماشي رقيقه تاني.
انا اليوم غندير واحد جوج ديال الاشكال ديال الشوسون. غندير الشوسون العادي اللي كنعرفو، وغندير بهذا الشكل. غنقطع وحيده وغنزيد الاخرى غنكون كيفاش. هادي غنحطها هنايا باش تفهموا كيفاش غندير الريحه. هادي غنجيب جراره باش غنقطع البيتزا وغنقطعها من الفوق بحال هكا كما كتشوفوا. دابا غنجيب الحشوه ديالي، وديما تكون حداكم فوسط باش تجمعوا. غنجيب الحشوه وغنديرها من الوسط بحال هكا. كما كتشوفوا غنجيب هذه اللي قطعت غنديرها من فوق منها، وغنحاول نجيب كل جنيب مع الجنيب ديالو بحال هكا. هذا يعني شكل جديد، يعني باش الانسان يبقى ينوع. وكنجيبوا الفورشيط كما كنعملوا لي الشوسون وكنبقاو ندوزوها عليها بهذه الطريقه كما كتشوفوا. وانتم تقدروا تعملوا اي شكل عندكم، ماشي ضروري هاد الغريضه، اي شكل كان عندكم في الدار. وكتجي على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا. بعد ما كنكون واجده الطاوه ديالي دايره فيها الورق ديالي على هاد الشكل هذا. ودابا غنوريكم الشكل ديال السوشون. كما كتعرفوا السوشون غنديروا الحشوه وكنثبتوا الجناب هكايا. انا مبغيتش نديرهم صراحه كبارين، كيعجبوني صغيورين قد هكايا. وانتم تقدروا ديروهم في القياس اللي بغيتو. الا كيعجبوكم كبارين تقدروا تاخذوا هاد بحال هذه كتكون كبيره وتقطعوهم كبارين وتعمروهم. مي انا كيعجبوني صغيورين كيجيو هكايا كما كتشوفوا. ودابا غنكمل التشكال ديالهم وغنتلاقاو من بعد. ودابا غنزيد نشكل معكم هادو باش تفهموا الطريقه مزيان. كما كتشوفوا بعد ما كنقطعوها كنديروا الحشوه في الوسط وكنديروا لهم على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. وهكا كلهم كنمشيو على نفس الطريقه. فاش كنساليو كنبقاو نجمعوا الجناب بالفورشيط بحال هكايا، تحاولوا باش يتجمع لكم مزيان بحال هكا. العجينه رطبه صراحه، مع في هذاك نيدو صراحه كيعطيها واحد الفتاوى غزاله. يعني من دابا كتحس بها بانها فتيه. وكنبقاو غاديين مع لي سوسون ديالنا بحال هاد الطريقه حتى كنساليوهم. من بعد ما كنسالي التشكيل ديال لي سوسون ديالي، دابا ضربت واحد البيضه هنايا. دابا غندهنهم كاملين بالبيض كما كتشوفوا معايا. الشناب كلشي باش يتحمروا ليا. كاملين. ومن بعد غنرش عليهم الزنجلان الابيض
صراحه كيعطيهم واحد المنظر غزال. كما كتشوفوا معايا كما تقدروا ديروا الزنجله العادي او تستغناو عليه حتى بلاش، كيجي زوين. مي انا صراحه كيعجبوني الزرارع في الماكله ديالي، كيف فيه كنستعمل الزنجلان في هاد لي سوشون، كيعطيهم واحد المنظر زوين و ميم طون هو صحي كما كتعرفوا. السمسم مفيد كما شفتوا كنكثرهم انايا كيعجبوني، وكنكمل الباقي ديالي بنفس الطريقه. بعد ما ساليت الدهين ديال لي سوشون ديالي، دابا غنشعل الفرن على درجه الحراره 350 وغنخليهم يطيبون. بعد ما يطيبوا ان شاء الله غنتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي. وهكا كيجي الشكل ديال لي سوشون ديالنا كما كتشوفوا، صراحه كيجيو هائلين محمرين غزالين. وهذا هو الشكل الثاني اللي قلت لكم، كيجيو محمرين. هادو هما لي سوشون ديالنا كيجيو على هاد الطريقه كما شفتوا. وكنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم، وما تنساوش تفعلوا الجرس وتعملوا جيم وسبسكرايب، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. وردوا عليا كيفاش جاوكم. يلا الى اللقاء، خليتكم على خير.